السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البنات كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في الفيديو ديالنا اليوم ان شاء الله غادي نفصلوا جلابه المخزنيه على الثوب. في الفيديو السابق اللي كاين في القناة راه شرحنا الدرس ديال الجلابه الجبلية، شرحنا في ال patron كيفية التفصيل ديال الجلابه الجبلية على ال patron، وفي الفيديو الثاني درنا الشرح ديال ال corsage ديال القب. غنخلي لكم الروابط في صندوق الوصف. وفي الفيديو ديالنا اليوم ان شاء الله راه غادي نفصلوها على الثوب. هذا الثوب الكريب، ثوب كريب مخطط باللون الاسود واللون الابيض. غادي نحاولوا نفصلوها على الخطوط تكون طويلة هكا كيجي احسن. هذه هي السفيفه باش غادي نخدموا الجلابه ديالنا. هذه ماشي ديك العريضة، عرفتم غادي نزينوها باللون الكرونه. هذا القيطان، هذا الشكل هذا راه جديد ماشي القيطان داك الاول. هذه الشوشيه ديالنا، رجعوا دابا كيديروا الشوشيات الجلابه. هذا الشكل هذا، هذا الشكل هذا ديال الشوشيات غادي نزينو بهم الجلابه ديالنا، غادي تشوفوها ان شاء الله. هاد les strass هادو غادي نديرهم في بلاصة العقاد، انا ما غاديش ندير العقاد. اذا غادي ندوزو نفصلو جلابه ان شاء الله. هنا غادي نطويو الثوب غير على اثنان حتى نفصلو الخلف بالقياسات اللي ذكرنا في الفيديو السابق. وغادي نطيحو هنا الكتاف ب 14 سنتيم كما شرحنا في ال corsage ديال الجلابه الجبلية. غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. هنا درنا كامل الارتفاعات، ارتفاع الصدر وارتفاع ديال الحزام وارتفاع ديال الحوض. هنا نقوم بالتقطيع. هنا دابا قطعنا الخلف بالقياسات ديال كل واحد. هنا غير الكورساج تيبقى نفسه. هنا حطينا الثوب، هنا حطينا الخلف فوق الثوب وغادي نقطعوا الامام. هنا طفات ليا الكاميرا عفوا. هنا غندوزو لكم، يعني ما غاديش نديرو ال corsage العادي. صافي غادي نقطعو نيشان وغادي نشوفو الطول ديالكم ونقصو منه باش طيحنا الكتاف ب 14 سنتيم كما ذكرت في الشرح ديال ال corsage. وغادي نحطو عليها الكم الاخر وغادي نقطعو. هادو هما الاكمام. ندوزو القب، غادي نديرو في العرض ديالو 30 سنتيم وفي الطول ديالو 50 ديال السنتيمتر. والدوره ديال العنق الامام زائد الدورة ديال العنق الخلف، وكنحطوهم. غنخلي لكم الرابط ان شاء الله في صندوق الوصف ديال شرح ال corsage ديال القب. هنا غادي نقطعو. اذا هذا هو القب ديالنا. كما كتشوفوا. اذا غادي ندوزو هنا الخياطة ان شاء الله. هنا دوزنا ال bâti كما كتشوفوا على الوجه ديال الثوب باش نحطو الصفيفه وتجينا الخدمة مفينيه. غنحطو الصفيفه وغادي نخيطو. من بعد ما درنا السفيفه الكمام غادي نخيطوهم مع الجلابه. هنا القيطان غادي ندورو على الجلابه، على الكتاف وعلى الجناب وعلى الوسط ديال الجلابه. هذه هي الجلابه ديالنا كما كتشوفوا. الشوشيات درنا هنا جوج في الامام، درنا هنا وحده هنا في الكتف، درنا هنا وحده في الكتف. ها les strass درناهم هنا في بلاصة العقاد. الفتحة درناها هنا في الوسط. الشال ديال الجلابه، الكمامة. دابا عرفتوا كل لبسه والناس كيديروها دابا بالكمامه. اذا وصلنا لنهاية الفيديو البنات، الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.